برك، هذا ما كان. قبل ما نروح للسؤال اليوم الرئيس، والله غير اليوم انا راني صار لي كي مولاي العشرة، اليوم راني نرعد. اليوم من جاب له ال flan قال له يرعد، اليوم راني نرعد. من المفروض اليوم رانا في بودواو مع الاساتذة تاع المتعاقدين اللي راهم اسبوع في الشارع، هذو مسكين تضحية كبيره. نشوف احنا من المفروض هذا المجلس الشعبي الوطني au moins يساندهم بالايجابي ولا بالسلبي. صباح البني ادم هذا ما عندوش قيمه، كما العمل ما عندهاش قيمه، اللي ما عندوش المعرفة ما يدخلش. شكاره تاع الحليب كي تبدا تسوى 2500، كي تفسد تولي تسوى 5000، سما الفساد ولا غالي من كذا. بالنسبة للسؤال الشفوي تاعي، شوف الرئيس، اليوم راني ميسوم الطاهر، نائب عن المجلس الشعبي الوطني، منتخب عن ولاية المديه. انت الرجل الثالث في الدوله، انا هذا وزير الاول. امنيتي من 2012 باغي نشوفه قدام الوزراء، نسال وزير اول قدام الملا تاع النواب. لا كانت هذا المجلس الشعبي الوطني بمعنى الكلمة ورجل الثالث، هذا السؤال تاعي اجله واستدعيه. لا راك رجل الثالث تاع صح ولا راهي supérette هذه، هاي جبت لها الكتاب وسكرها وشكرا وما نبغاش لهنا. لا كان الرجل الثالث صح بمعنى الكلمة وكذا، ونقول لك هذه يزيد الرئيس تاعي اسوء رئيس مجلس شعبي وطني منذ تاريخ الجزائر. راه démission. معليش، هذا رأي شخصي. عنده سؤال ما طرحوش والتهريج لأغراض باينة واضحة، هي أنه يشتم الناس ويشتم المؤسسة اللي هو فيها وينتقد أشخاص ما مهمتهم الوحيدة هو أنهم يحترموا هذه المؤسسة وتكون عندها قيمة. آراءه الشخصية، هو يحب يحوس على les éclats، le sensationnel. الله يسهل عليه.